عسلامة البنات. السلام عليكم. عسلامة. لاباس عليكم؟ الحمد لله. عرفوني عليكم البنات. والله أنا اسمي مرام، من عندنا دارنا في نهج القاهرة بجنب centre-ville، ودارنا في جبل جلود. وأنا اسمي مريم، نسكن في جبل جلود. اقراو انتم البنات. اي. فما كلمة في الكواليس قلتوها بقات هكا في مخي، اللي انتم تحبوا تحرقوا. اي صحيح. علاش؟ خاطر ماهيش بلادنا ذاي. شنو ماهيش بلادكم؟ ماهيش بلادي انا حسب ما الرفاه. علاش ماهيش بلاد؟ ماهيش متاعنا. ماهيش متاعنا. كيف؟ فسر لي الكلام اللي تحكي فيه. ماهيش تبعتنا ذي. فهمت؟ هكاك. والله انا نحب نحرق على خاطر تونس ما عادش كيما قبل، ما فيهاش برشا حاجات، معناها تو فزدت، ولت فيها البراكاجات، ولت فيها النطره، ولا فيها اقل موضوع معناها يصير يهزوك. انا déjà كنت نعدي في ربطيه، انا عندي تو جمعتين من اللي خرجت على موضوع مسار الجملة، تحكمت ب3 شهور، عديت 2.5 شهور على موضوع انا ما عملتوش، معناها حتى العوان والحاكم معناها ما طول اعطيهم يهزوا باش يزيدوا grade ولا باش يزيدوا الشهريه، فهمتني؟ ما هيش تونس، ما هيش بلاد. عملت انت باش تخطل درك؟ انا ما عملت شيء، قاعدة كي العباد ندور وال braquage صاير قدامي هكا، كي جي الحاكم هزونا احنا الكل، فهمتني؟ والقضية هزيتها انا. يعني فما اولاد عملوا braquage هما؟ صحيت، ولد وبنات. انا متعدي على روحي، كنت نخدم في القهوه، كي جي الحاكم هز الكل على بعضه، كي طلعنا محكمة سيبهم، سيب الولاد وانا هزيتها القضية. والله البلاصة ماهيش متاع العباد كي ال calme والكل، غاديك تلقى جايين على قتل وعلى برشا حاجات، جايين الاكثرية على قتل وجايين على اغتصاب وجايين على برشا مواضيع، فهمتني؟ بلاصة ماهيش متاعك، معناها تدخل لها بالحق خايبة على الاخر. كيفاش تعداو لك 3 شهور؟ إيه والله صحيح تعدوا تك تك، ما حسيتش بيهم، اما ال période الاولى خايبة على الاخر، حسرة وغمه على الاخر والله. لكن تعرفت على عباد جدد؟ تعرفت على عباد جدد، تعرفت على عباد جدد، معناها مش يحكيوا معاك عادي، فهمتني؟ كوخيين في بلاصة واحده، كي يحكيوا معاك يبدو يخانوا معاك ويبداو يحكيوا ما نعرفش فيش، فهمتني؟ ماذا بيدي ما تجبد روحك، هي احنا مانيش باش نعدوا طول temps، معناها ربطيه وتتعدى، فهمتني؟ هكا وربي يخلصوا حالهم هما زاده غادي هكا. موقف عائلتك؟ ما على بالهم. ما على بالهم. صحيح، معناها خافوا وتفجعوا، من بعد عادي. جيو زاروك؟ اي جو زاروني. جاتشين عليك؟ اي، زارتني امي واختي وكاو. بعد ما خرجت قررت انك تحرق؟ لا، انا من قبل ما ندخل لها حرقت ورجعت، رجعوني واني باش نعاود نحرق. كيفاش حرقت؟ من البرط. اول مرة وقتاش مشيت؟ البرط حلق الواد. اي، اول مرة مشيت فيها البرد وحبيت تحرق وقتاش كانت؟ اي، طلعت في ال bateau، مشيت طلعت في ال cadre وال bateau مشى بيا، معناها كي وصل للقلب البحر عاود دار ورجع هبطوني. فاقوا بيك؟ فاقوا بي ومانيش وحدي، معناها برشا عباد برشا. قداش انتوما وقتها؟ حكاية هكاكا 20 25 راس، فهمتني؟ وهبطونا الكل. ومن بعدها عودت ولا كان المرة هذيك؟ لا لا، وباش نعاود على قريب ان شاء الله، وحتى كان رجعوني باش نعاود نحرق، مانيش مسلمه، فهمتني؟ علاش تحب تحرق؟ خلينا نفهم، معناها في مخك شنية فيه بالضبط؟ خاطر رئيس تونس كان جاب بالرسمي، رئيس تونس كان جاب بالرسمي يعرف معناها يشد الرئاسة ويعرف يتصرف، راه ما يخليش تفرج الوجوه، ما يخليش العباد هكا تتفرج تحت حيط وتحت شارع، فهمتني؟ والله ماهيش بلاد. انا نقول القيس سعيد باهي كي منو هكا، كي تجي باش تشد الرئاسة ولا باش تحكم بالرسمي، معناها نعرفش اعرف كيفاش تحكم ولا اعرف كيفاش تتصرف، ما يعرفش يتصرف. هي جربت انها حرقت، وانت؟ بدي جربت، صحيح. انت زاد جربت؟ جربت. جربت حرقونا، حرقت وصلت غاديكا، بداو الناس الكل يعيطوا كيفاه ويزغرطوا يعملوا فيهم الكل. طريق شنية؟ اه البرد زاده؟ البرد. ماما بداو يعيطوا كل شيء، جا الحاكم رجعنا، انا حبيت نتخبى، تشد علي نفس، طلعت الفوق، يا اخي فاقوا بي، طلعني الحاكم وكل شيء، ما حبيتش نار، يا اخي كليت ضرب باش طلعت. ضربوك؟ ما حبيتش نطلع. ذيك والمرة الأولى هذيك زاده؟ كيفاه؟ يعني أول مرة هذيك؟ هذيك أول مرة، من بعد العيد 5 ملايين ونحرق. عندك حق الحرقة زاده 5 ملايين؟ عندي حق الحرقة. جبتهم ال5 ملايين؟ عارفوا. منين جبتهم سامحني ال5 ملايين؟ والله عندي عمتي من كنت في الهند، ولد في مصر، تو نقلت لتونس، هاي باش تطلع فهمت، عاونتني. هي اللي باش تعطيك الفلوس؟ عطتني وكملت. عطاتك ساي الفلوس. وفي بالها بلي انت باش تحرق بيهم الفلوس هذوكم ولا عطيتهم لك معناها وانت باش تتصرف وحدك؟ ليه في بالها باش نحرق بيهم وهي تحب تهزني اصلا، بعدني من هي تشجع فيك عمتك. اختي الاخرى حرقت مازلنا. اختك عندك اختك حرقت؟ عندي اختي حرقت ووصلت وهيك. كيفاش حرقت؟ اللي فات وصلت. حرقت. كيفاش حرقت؟ كيفاش حرقت؟ حرقت كيف العراف يعرف عمتي، الحراق يعرف عمتي. الحراق يعرف عمتي يا اخي، وضح لها ب5 ملايين فهمت؟ يا اخي حرقها اختي، معناها رخصها لها. اي وصل لها سوق وهي ب7 ملايين. وصلها غاديكا وطلب اختي وراها لها في الكام وكل شيء. وانت زاده تحب؟ اي انا على قريب ربي يسهل. انت كي تمشي غادي شو باش تعمل معناها؟ شو باش تعمل؟ باش نمشي غادي؟ شو باش تعمل؟ باش نعملهم الكل اللي ما عملتهمش في تونس نعملهم غادي. شنو اللي تعملهم الكل؟ معناها تعملهم الكل؟ نولي غاديك في ايطاليا فما centre كي تقعد فيه ويقروك formation والكل ويتلاو بيك فهمتني، ما يسيبوكش معناها كيما تونس. لهنا في تونس شنيا اقل حاجة centre الزهروني، centre سيدي بوزيد فهمتني، معناها غاديك يقروك غاديك في centre الزهروني غاديك تتعلم الزطله والبنطه تتعلمهم الكل غادي فهمتني، مش خليه يسكر تو. انا لما حالة ما عمري ما جربت حتى واحدة، من قرايتي للدار، من الدار لقرايتي، واني ندور شوي، ما عمري ما centre. انت؟ ليه انا بقيت période في ال centre ومن بعد خرجت. علاش زاد بقيت؟ خاطر الحاكم هز. انتوما تحكيوا لي على ايطاليا وتحكيوا لي على الخارج وكانكم تعرفوا معناها كيفاش، شكون يحكي لكم على الشيء هذا؟ معروفة، تسمع من الحوم، تسمع من العباد، وتسمع من برشا. اللي هذا يتعارك مع شكون نقول له حرقة خير، سمعت برشا مواضيع وعشت في تونس وعرفت كل شيء باش وليت نحب نحرق وكل شيء. أنا تونس لما حالة ما عجبتنيش، ماهيش بلادي، أنا بلادي المروك، مروكية أنا، ما عجبتنيش بلادي. أصولك مغربية؟ أي عندي. أبوك مغربي؟ بابا مغربي، جدي مغربي. جدي ما ماتش في تونس، جدي مات غادي. مات غادي جدي. باش نخلي لكم البنات كلمة الختام، شنو تحبوا تقولوا؟ كيفاه؟ الكلمة الأخيرة، شنو تحبوا تقولوا؟ الأخيرة ربي يسهل إن شاء الله نحرق يا رب. أنا والله إن شاء الله ربي يسهل لي نحرق نخرج من هالبلاد.